السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناه نجاة شانل. غتستغربوا كيفاش انا اول مره كنطلع لكم واش انا هي نجاة شانل او لا ماشي انا. الحقيقه لا، ماشي انا، هي صاحبه القناه، انا الاخت ديالها، وعندي القناه ديالي غادي نخليها لكم في الديسكريبسيون. سويت سكر، وما تنساوش تابوناو عندي وعند الاخت ديالي ودعمونا بلي لايك ولي كومونتير ديالكم. الفيديو ديالنا ديال اليوم غيكون عباره على المشتريات ديالنا اللي خدينا من شي ان، وكما كتعرفوا هو موقع غني عن التعريف بالنسبه لكم كاملين. سبق لي وخديت دي زارتيكل من هذا الموقع اللي عجبوني، وقلت علاش لا نتيليشارجي لابليكاسيون وانا نقوم بالمشتريات ديالي بوحدي. واليوم غادي نبارطاجي معكم بعض من هذوك المشتريات اللي خديت، ونبداو على بركه الله. غنبداو باول حاجه اللي هي عباره على اونغان، وانا غادي نوريكم كيفاش كتجي. الوغ هنا عندي دو تيب دو غان، وغادي نقول لكم اش اللي عجبني في كل وحده ولو تيب ديال كل وحده. الوغ غنبداو بهذه، هي الاولى. ها هي كتجي شويه الشورت ديالها طويل شويه من هنا، كيجيو فيها دي بوند هكا بالطول، جوج ديال لي بوند في القدام وجوج ديال لي بوند في اللور. بالنسبه لاطاي ديال هاد لاكي هي ستاندار، مكتوب عليها سور لو سيت اون طاي ستاندار. وهاد لاكي الثانيه تيجي الشورت ديالها قصير شويه على الاخرى، ما فيهاش هادوك لي بوند، وهذه فيها بليزيور طاي من لو اكسترا سمول حتى لو اكس ال. لي بري تقريبا بحال اونتر 60 80، هذا هما لي بري ديالها. اللي عجبني في هذه سي كو فيها هاد لي بوند اللي كيوقفوا لك هاد لابارتي هذه ديال الكرش، يعني ملي كتلبسها كتبقى مستقيم. واللي ما عجبنيش فيها هي انها ما تقدرش تجي لكاع الناس، يعني ميم طاي ستاندار الناس اللي شويه عامرين من الجناب ما غاديش تجيهم، ما غاديش تقدر تجيك لا طاي فيدال. سينو هذه كما قلت لكم فيها بليزيور طاي، وانا خديت فيها لو ام، والصراحه مزيانه، كتيرا كلشي، التيسو ديالهم بجوجهم مزيان وكلشي. غندوزو لان اوتر جونغ ديال لي زاشا اللي هما الملابس، وغادي نبدا معكم بهذا الاندروير اللي هو هذا لو ديباردور، كيجي على هذا الشكل. هنا فيه الاستيك شويه، يجي بحال ما هكا، كيتلبس مع دي جين، تيجي تري كول افيك دي زيسبا. فوالا، هذا بالنسبه لاطاي ديالو سي لو اكسترا سمول. فوالا، انا تناخذ ديما لي زارتيكل ديالي لو اكسترا سمول. هو راه كاين في بليزيور كولور، التيسو ديالو زوين. ان اوتر ارتيكل من توجور كنهضروا في الميم سيت اللي هو شي ان. خديت هاد لا روب هادي بحال ما هكا، هاد لا كولور سي لو روج بريك، ان روج بريك. لا طاي في هاد لا روب خديت لو ام. فوالا، خديت لو ام، كتجي بحال ما هكا طويله شويه. انا غنوريكم. فوالا، هي كتجي هكا محلوله على هاد الشكل. فوالا بحال ما هكا. انا ابخي ملي غنقيس راه غيبان لكم كيفاش كتجي في اللبسه، مي سينون التيسو ديالها
زوين بزاف وخفيفه صيفيه ديال هاد لا بيريود هادي فلورال. فوالا وغنوريكم ان اوتر ارتيكل اللي هما دي شوميز. خديت جوج، وحده في لو بلون وحده في لو نوار. غنبدا معكم وغتشوفوا معايا لو نوار كي تجي. عطيت التوب ديالها متلوق وكيجي فيها هاد لو ديتاي من الفوق ديال الدونتيل اللي كيزيدها واحد لا توش تري اليغونت و تري شيك. فوالا غنقرب لكم لا كاميرا باش يبين لكم لو ديتاي مزيان حسن. فوالا على هاد الشكل صراحه طيبه، وكما قلت لكم لا طاي سي لو اكسترا سمول. L'autre article, c'est une chemise en blanc. انا غنقرب باش تشوفوا لو ديتاي. لو ديتاي ديالها الصراحه زوين، غادي تري اليغونت مع دي جوب ولا دي شورت هكايا، كتبان راقيه بزاف. ميم افيك لي تجي غتجي زويونه. الصراحه التيسو ديالها حتى هو زوين، عطيطب ولا طاي لو اكسترا سمول. التليفون كاين هنا بقى هنا. لا ما كاين حتى تليفون. ما طلعتوش قبيله انا ما طلعت. لا يمكن طلعت شوفي تما شوفي تما ما كاين والو. انا لا حطيت شوف هادشي. غير شوفي هادي ما حطيتهاش، هادي كانت بوحدها هنا. شوفي هي من بعد كذوبات. دونك ابري ما شفنا لي شوميز غادي نشوفوا لي تيشيرت، وغنبداو باول تيشيرت اللي هو هذا. ها هو تيشيرت في لو موف، فيه هاد لو ديتاي اللي هما دي كارطون. صراحه هاد لو تيب ديال لي تيشيرت هو اللي خارج هاد الصيف هذا. فوالا نتوما صراحه التوب ديالو رطيب وزويون، وحيت كوطون 100% كوطون عجبني بزاف. بالنسبه لهاد لارتيكل كانوا دايرينهم اون بروموسيون. الا خديتي جوج ديال لي تيشيرت كيبقاو بان بري ديال 60 70. دونك خديت هذا اللي هو في لو موف، وخديت ان اوتر اون بلون اللي فيه دي سلوغان سي اون بو دير حتى هو كوطون 100% رطيطب وكلشي. هانتوما تشوفوا معايا مكتوبه فيه thankful blessed. تا هو صراحه زويون ورطيطب. فوالا الله يمسخك زعما كرسي. الوغ كيما شفتوا معايا لي تيشيرت لو بري ديالهم 60 70 لي دو. دونك كانوا اون برومو دايرين لي دو ارتيكل هاد لو بري. بالنسبه لي شوميز راهم ما كيديباسيوش 100 درهم. ما عقلتش صراحه اكزاكت على لو بري ديالهم، مي ديباس با 100 درهم. لي زوتر ارتيكل بالنسبه لا روب 150. من بعد ما شفنا هاد الحويجات غادي ندوزو لي ساك او لي بيتيت بوش. الوغ بيتيت بوش عندنا هاد لا بوشيت هادي ولا البورتموني. فوالا ها هي كديرها بحال ما هكذا. هاد لو ديتاي هنا دوغي من الداخل، ها هو الشكل ديالها. دونك هاد لا بارتي بور لي كارت، هاد لا بارتي اوسي تقدروا ديروا فيها اون كارت. هنايا عندنا هنا هاد البزيطه هنا السلسله ديالو تقدروا ديروا فيها لا موني ديالكم. باردون هنا لا موني. هنا اون اوتر بارتي بور لي كارت، وهنا
دونك سباسيو صراحه براتيك. فوالا هكا كيجي، خديتو اون روج، لو بري 50 درهم. خديت اوسي هاد لو ساك تيجي على هاد الشكل. فوالا ها هو، شوفوا لو ديتاي ديالو صراحه زويون بزاف، بلون اي نوار. لا سانتور ديالو فيها ان رابيل ديال لو ساك، وسينو راها اون دوري من الداخل. فوالا يعني هو ان بتي ساك تقدروا ديروا فيه غير لو تليفون و لا بتيت باج ديالكم ولا لا بورتموني ديالكم. تري كول صراحه زويون. هانتوما شوفوا كيف تيجي في اللبسه ديالو، صراحه زوين بزاف. فوالا عندنا ان اوتر ساك اللي هو هذا، حتى هو في لو بلون. هذا بريون، الاولاني اللي وريتكم مات، هذا بريون. كيفاش كيتحل. فوالا من الداخل هكذا. لا سانتور ديالو فيها دي زيكريتور جونغ كاجوال، وحتى هو دو بتيت تاي. اللبسه ديالو تقدروا تلبسوه هكا كيما تقدروا تلبسوه بحال هكا. فوالا تيجي تري كول تري كاجوال. اي فوالا هو هذا الساك. لو تروازيام ساك اللي هو هذا، صراحه غزال هذا لو ساك، الكاليتي ديالو زويون بزاف. فيه حتى ها لاسباس ديالو من الداخل. وهذه هي لا سانتور ديالو اون دوري، كتجي على هذا الشكل بحال ما هكا. انا غنحاول نقادها معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. عتقين يب. دونك فوالا ها هي زويون صراحه، تري كول تري براتيك. ميم لا كولور زويونه بزاف ولي اون طوندونس. نشوفوا معايا لو ديرنيي ساك، هو بريسك لو ميم ستيل. هاو نوري لكم. فوالا ها هو، هذا هو لو ديرنيي، كيجي اون نوار فيه هاد لو ديتاي هاد لا فلور. فوالا لا سانتور حتى هي في لو دوري. نوريكم من الداخل. الصراحه تيعجبوني هاد لو جونغ ديال لي دي بتي ساك، زعما توجور براتيك وكلشي وزويونين. مي بون ان اوتر ارتيكل اللي هما هاد لي زيسباس، صراحه زوينين صيفيين. خديتهم في لو بلون. انا غنوريكم.
فوالا هاك قريب لو ديتاي فيهم هاد الشبيكه هادي. فوالا بالنسبه لا بوانتور، خذوا لا بوانتور ديالكم اللي كتلبسوا ديما، حيت الصراحه هما فيدال لا بوانتور ديالهم. دونك لا بوانتور اللي كتاخذ هي اللي تاخذ حتى من السيت. هاد لي زيسباس صراحه تري كونفورطابل، تطبين زوينين براتيك صراحه. ما قلتش غادي يكونوا بهاد لا كاليتي، مي فريمون صدقوا زوينين بزاف. لوطخ جونغ ديال لي زيسبا ها نوريكم. فوالا هادي اون نوار، هادي خفيفه بزاف بزاف بزاف، فليكسيبل ورطات زوينه. نقرب لكم شوفوا الديتاي ديالها. هو سي ان تيسو. فوالا زوينه بزاف، ميم لي بري راهم زعما نورمال بحال داكشي اللي كتاخدو من لي ماغازان وقل كاع دي فوا. اخر حاجه عندنا هي هادي اون بلون، زوينه بزاف. انا نقرب لكم تشوفوا، هي تيجي فيها هاد لو ديتاي هكا. تري كونفورطابل حتى هي، عجبوني بزاف صراحه لي زيسبا. جو كونساي انكم تاخذوا من عندهم وتاخذوا لا بوانتور ديالكم. وهذا ما كان. اخر دو زارتيكل معانا اليوم اللي هما هاد لي شوميز. صراحه هاد لي شوميز ماشي ديالي، لاطاي ديالهم كبيره شويه. انا غادي نقول لكم غير نوريهم لكم ونقول لكم رايي فيهم. دونك عندنا هادي هي بغا نوقف باش تشوفوا. تجي بحال ما هكا اون بلو بهذوك لو ديتاي اون بلون هما دي لتر ديالها. بصراحه كتجي زوينه بالنسبه مثلا اللي كيديروا الحجاب، راه الطول ديالها مزيان وكلشي. وبالنسبه اللي ما كيديرش الحجاب يقدر يلبسها اوطون كو روب، يجي لها هنايا واحد لا سانتور بوغ سانتور على الطول. وهذا ما كان. الثوب ديالها راه رطيط، طب لي مونش عندها شويه عراضين، ثوب زوين وفيدال على طاي. انا هنا هاد لاطاي اللي خديت سي لو ام. اخر ارتيكل معايا اليوم هو هاد لا شوميز كيجي اونفير فيها هاد لو ديتاي غايي. هي الصراحه بالنسبه لاطاي ديالها في القياس وكلشي، مي تيسو ما زوينش، تيسو ما زوينش كاع بمره. دونك جو فو كونساي با الصراحه هادي. هذا ما كان حبابي. هكذا هما المشتريات ديالنا اللي خدينا من موقع شي ان، وغادي نخلي لكم الرابط ديالو في لا ديسكريبسيون الا بغيتو تدخلوا وتشوفوا ميم هاد لي زارتيكل اللي خديت ولا دوطخ ارتيكل لي نوفوتي ديالهم. الصراحه شي حاجه اللي زوينه و دو بون كاليتي. واهم حاجه انكم ما تنساوش تقراو لي كومونتير اللي تيكونوا على شاك ارتيكل لانهم كيفيدوكم بزاف بزاف. الناس اللي كيكونوا فايتين ديجا شارين هذاك لارتيكل راه كيخليو ان كومونتير كوم كوا سون ساتيسفي بهذاك لو برودوي اللي خداو او نو. وديروا بهذوك لي كومونتير ديالهم تيكونوا فري. دونك الا شفتوا شي كومونتير قال لكم لا راه الكاليتي ديالو ما مزياناش ولا لو تيسو ديالو ما مزيانش، راه ايفيكتيفمون تتكون الريزولطا هي هذيك. شكرا بزاف حيت تابعتونا. انا غنخليكم مع بعض الصور ديال هاد لي زارتيكل اللي خدينا كيفاش كيجيو في اللبسه في لي سياج ديالهم. شكرا على التتبع، ما تنساوش ديروا ابوني، تلايكيو وتكومونتيو وتفعلوا الجرس وتابوناو في لاباج ديالي انا سميت سكر. ميرسي بوكو، جو فوز ام.
اي فوالا. دونك هذا هو ليسياج ديال اول ارتيكل اللي هو لا روب. كتجي صراحه تجي زوينه بزاف. فوالا شفتوا لي مونش كيفاش كيجيو. تقدروا تلبسوه هنايا، لبستو مع ان جي نتوما تري كول. لارتيكل الاخر اللي هو لا شوميز نوار، ها كيفاش كتجي. شفتوا لو دو طاي ديالها صراحه زويون ميم من اللور. فوالا اي لو تيشيرت ها هو. جمعت شعري جاني الصاد. فوالا صراحه زوين. فوالا التيشيرت الاخر لي امور صراحه والله الا زوينين. لا كولور راها موف. اي فوالا حبايبي، هكا غنكونوا سالينا الفيديو ديال ليسياج. كنتمنى هاد لي سارتيكل يكونوا عجبوكم، انسي كو هاد لا فيديو تعجبكم. بارطاجيوها مع صحابكم وحبابكم باش ديروا لنا ابوني، ولا فامي ديالنا تولي كبيره بزاف. كنبغيكم بزاف. ميرسي.